تحجي دقيقتها، النوب past أو to، النوب هي أصلا الساعة مالتك بيش. يعني هو ست مفرد، مفرد اختاره is لو are؟ راح اختار له is، فتصير there is a. دليل منو؟ دليل النفي ودليل السؤال. راح اسوي؟ باعوا وياي، it's من عندي الساعة بيش؟ 12، 12، بعدين اكتب له كلمة o'clock و there are اللي هي خاصة بالجمع. انتبه على الجملة اللي يحكي بيها، إذا أكو بيها s الجمع فأنا حختار there are لأن هي جمع.